بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم بعزته بعظمته بقدرته بكمال إحسانه ونحن في هذا المكان الطيب المبارك، وبعد هذه الفريضة العظيمة نسأله بكل اسم هو له. إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا ولجميع المسلمين ولأزواجنا ولذرياتنا وأزواجهم وذرياتهم وجميع المسلمين مغفرة كاملة وتامة. اللهم بارك لنا في جميع ما نتعلمه ونعلمه. اللهم اجعل خالصا لوجهك الكريم موجبا لرضوانك العظيم. اللهم هب لنا ولهم في هذه الساعة المباركة من فضلك ورحمتك، فإنه لا يملكها إلا أنت. اجعلنا بحولك وقوتك وفضلك ونعمتك من المرحومين ومن المقبولين ومن المخلصين. حديثي معكم في هذه الدقائق 5 وقفات مع السورة الأخيرة اللي قراها الإمام في الركعة الثانية، سبح اسم ربك الأعلى. السورة المباركة هذه اعتدنا نقراها في رمضان. لماذا نقراها وما هو مغزاها؟ فأما الوقفة الأولى: بلوغ رمضان نعمة عظيمة لمن عرف قدرها وعرف فضله، عرف قدر هذا الشهر وعرف فضله. هذا البلوغ أيها الكرام لهذا الشهر الكريم ونحن على الأبواب، مثل هذا اليوم ومثل هذه الساعة يكون دخول شهر رمضان الأربعاء القادم حسب التقويم، قد يتقدم يوم يتأخر يوم، لكن بمثل هذا اليوم يدخل رمضان يوم الأربعاء. إذا كان الله سبحانه وتعالى أمد في أعمارنا يكون هذا اليوم الأربعاء هو يوم واحد، ونسأل الله اللي أمد في أعمارنا إن الله يبلغنا وإياكم على خير وعافية. الله يبلغنا إياه وإياكم والمسلمين في كل مكان بعفوه ومعافاته، ونحن في خير وفي عافية وفي صحة وفي سلامة وفي إسلام وفي أمن وفي أمان، ويستعملنا في طاعته. مع هذا يستعملنا في طاعته. بلوغ رمضان نعمة. لماذا؟ لأن قد يبلغه الإنسان يعني هذا الشهر الكريم فلا يعرف قدره ولا فضله نتيجة الغفلة أو التسويف، إن الإنسان سبحان الله والكرام تستولي عليه الغفلة أو السهو والعياذ بالله. ومن هنا إذا أدركت رمضان أول شيء احمد الله أن الله مد في عمرك عام كامل، وأنت كل يوم وليلة حينما ترقد تقول باسمك اللهم أموت وأحيا. مات من هو أكبر منك ومن هو في سنك ومن هو أصغر منك وأمد الله في عمرك، احمد الله. أيضا أيها الكرام يبلغ رمضان المريض، أنت صحيح بلغت رمضان وعندك قدرة على صيامه وعلى قيامه، هذه نعمة عظيمة لا تقدر بقدر. ترى العبادة في رمضان ما هي زي العبادة في غيره. عداد الحسنات يوم يدخل رمضان يتغير تماما، ولهذا يقول يا باغي الخير أقبل يا باغي الشر أقصر. ولذلك يبلغه المريض وأن صحيح احمد الله. أيضا هذا الشهر الكريم يبلغه الكافر. الكفار يبلغون رمضان لا يصومون لا يقومون لا مؤمنين لا يفعلون خير، هذه بلية. وأنت مسلم، من أعظم النعم تبلغ رمضان وأنت مسلم ويجعلك صائم. أيضا يبلغ المؤمن الضعيف ضعيف الإيمان ضعاف الإيمان. في ناس يبلغون رمضان ما يصومون ولا يقومون، مسلمين لكن محرومين، يحرم الخير. يعني شوفوا إذا كان أول ليلة من رمضان تفتح فيه أبواب الجنان، في رواية تفتح أبواب الرحمة، وبعدين تغلق فيه أبواب النيران وتصفد فيه مردة الشياطين. ينادي المنادي يا باغي الخير أقبل يا باغي الشر أقصر، ولله عند كل فطر عتقاء من النار. ترى العتق من النار من أعظم النعم، فمن زحزح عن النار
وأدخل الجنة فقد فاز. ترى في الدنيا فوز كثير، لكن الفوز الحقيقي يوم تزحزح عن النار وتدخل الجنة، هذا هو الفوز الحقيقي. أما الفوز الدنيا هي اليوم أنت فايز بكرة أنت مغلوب، اليوم أنت مبسوط بكرة أنت يعني والعياذ بالله ما أنت مبسوط. ومن هنا أيها الكرام أعظم نعمة بلوغ رمضان، أسأل الله أن يجعلنا ممن يعرف حقها وقدرها وفضلها ويوزعنا شكرها. أمد في أعمارنا هذه نعمة. الموضوع الثاني أيها الكرام، من أهم ما يكون الإخلاص. فيه ناس كثير يصومون ويصلون ويزكون ويحجون ويعتمرون، ولكن مع هذه الأعمال الكثيرة، كثرة صلاة، كثرة صيام، صدقة، فعل خير، وقلوبهم قاسية. طيب ليش؟ فين الخلل؟ لماذا القسوة مع كثرة العمل؟ قال بسبب إما بضعف الإخلاص أو العجب أو أمراض القلوب. قلوب مريضة، قلوب مريضة. ولذلك الإخلاص هو أعظم شيء تطلبه في هذا الشهر. إذا منحك الله الإخلاص يكفيك القليل من العمل. ولهذا أيها الكرام أعظم وصية يوصى بها الإنسان كثرة طلب الإخلاص. الإخلاص ليش؟ لأنه صعب جدا وعزيز على النفس. النفس صاحبة هوى، تحب البروز، المدح، الثناء. يعني شوفوا الثلاثة اللي يسعرون بها أول من تسعر بهم النار كلهم أعمالهم عظيمة. اللي مجاهد، اللي معلم قرآن، اللي كريم يبذل الأموال، اللي جاد بنفسه، واللي فعل أعمال عظيمة. لكن لما تخلف الإخلاص، يا أبو فلان بابك مفتوح وأنت كريم قد مات، قالوا وضعك ما هو، شوفتك ما هي زينة، شافوه في المنام، شافوه هيئته ما هي طيبة، قالوا وأنت كريم، قال ما هي لله. ضاع العمل. ولذلك الله يجعلنا من المخلصين، الله يجعلنا من المخلصين. فإن الإنسان إذا أخلص يكفيه القليل من العمل، يكفيه القليل. شوفوا بحث أيها الكرام اللي أصواتهم جميلة، اللي عندهم أموال كثيرة، هذولا أكبر ناس على خطر عظيم. المرأة، المزاودات، اللي يطلع له قدام الصفوف يهايط ويطالع وكذا، هي من البلاء هذا. تحب البروز، الظهور، المدح، الثناء، يبذل أموال كثيرة بس ما هي لله، أعمال كثيرة بس ما هي لله. شفتوا كيف أصوات جميلة؟ والله يا جماعة شوفهم في النت هذا، تشوف الناس أمامه على مد البصر ويتغنى بالقرآن ويصفقوا له، بالله كيف يبقى قلبه هذا؟ على خطر عظيم. أول من تسعر بهم القراء هذا اللي يقرأوا القرآن. الله يرحمنا يا أخوان، الله يعافينا ولا يبتلينا، لأن بلاء عظيم. شفتوا اللي يوجدون في رمضان السفر والمساجد، يبني مساجد، يعمل كذا، بس إذا ما هي لله ضاع. شفتوا كيف الأعمال؟ الإخلاص هذا الصيام تدريب عملي على الإخلاص، يكون عملك لله. الدرس الثاني أيها الكرام، من أعظم فضائل رمضان المغفرة فيه، إن الله يغفر لك. المغفرة في رمضان هي أعظم كرامة. طيب ليش؟ أولا أيها الكرام، كم اقترف الإنسان من ذنوب، كم فعل من كبائر، كم سجلت عليه الملائكة من ذنوب نسيها وأحصاها الله وملائكته، أحصاه الله ونسوه، مسجل عليك وأنت ناسي. لكن هذا الشهر الكريم، من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر الله لما تقدم من ذنبه. نعمة ولا ما هي نعمة؟ من أعظم النعم. شوفوا آدم لما وقع في الذنب، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا رب إذا لم تداركنا برحمتك كنا من الهالكين.
يا رب إذا لم تغفر لنا كنا من المعذبين. شفتوا كيف؟ إذا الله ما بيغفر لك ترى بتعذب، إذا الله ما بيرحمك ترى بتهلك. ومن هنا المغفرة في رمضان فرصة عظيمة لكثرة أسباب المغفرة فيه. تصوم يغفر الله لك، تقوم يغفر الله لك، تقرأ القرآن يغفر الله لك، الملائكة تدعي لك، تفطر صايمين يغفر الله لك. شفت كيف الملائكة تدعي لك صباح مساء في رمضان، اللهم اغفر له، اللهم ارحمه. فإذا ختم الله رمضان وما غفر الله لك فالإنسان محروم والعياذ بالله وهو هالك. شوفوا يونس عليه السلام، قصة يونس عليه السلام، هذا الرجل المبارك هو نبي عظيم، أرسله الله إلى قومه، دعاهم إلى الله يا عباد الله، ثم إنهم عصوه. في النهاية قال وعدهم بالعذاب وخرج من بين أيديهم بدون ما يأذن الله له. نبي حبسها الله وعاقبها الله. طيب وحن إذا ما غفر الله لنا، شوف هذا نبي يقول فلولا أنه كان من المسبحين للبث في الله عاقبه وهو على إخلاصه وعلى صلاحه وعلى منزلته العظيمة عند الله. لما خرج عن طاعة الله قليل شوف ايش لاقى. طيب وهذا للمتمردين اللي يتبجحون بالمعاصي ولا يخافون الله. يقول الله وإن يونس لمن المرسلين، نبي من المرسلين، من المصطفين الأخيار، إذ أبق إلى الفلك المشحون، خرج بدون إذن، فظن أن لن نقدر عليه، يعني توقع أن الله ما بيضيق عليه. ولما ركبوا في الفلك جاءت الأمواج وقلبت السفينة قد هي تتمايل، فقال اللي ربان السفينة لابد نخفف من الحمل علشان ننجو كلنا، لأن احنا إذا يا نهلك كلنا يا نضحي بواحد. قالوا خلاص الحل من اللي يخرج من السفينة، ما كل واحد كل نفسه تصعب عليه. فسبحان الله أيها الكرام ضربوا بالقرعة، يقول فساهم فكان من ايش؟ من المدحضين، من المغلوبين. تضرب القرعة عليه تطلع على يونس عليه السلام. قالوا لا أنت رجل صالح عليه سمات الخير، بعض الناس تشوفها تجله وتحبها حتى لو ما تعرفها. قالوا لا أنت رجل صالح. قرعوا مرة ثانية على يونس. شفتوا كيف الله سبحانه وتعالى إذا ميل الحمل الله يعافينا. قرعوا عليه في المرة الثالثة ووقعت عليه، فخلع ثوبه ووقع في البحر، فالتقمه الحوت وهو ايش؟ ملام على خروجه عليه السلام. فالتقمه الحوت وأوحى الله للحوت إن هذا الرجل ليس لك طعام، لا تخدش له لحم ولا تكسر له عظم. فالتقمه الحوت وهو مليم، ثم انقلب الحوت ورجع إلى مسكنه في قعر البحر. دور لها في الظلمات الثلاث، ظلمة البحر، ظلمة الليل، ظلمة المكان في قعر البحار، ظلمات بعضها فوق بعض. وسمع سبحان الله يا أخوان من رحمة الله به إنه سمع تسبيح الحصى في قعر البحر. الله يريد إيش؟ إلهمه، فسمع تسبيح الحصى فسمع تسبيحها فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فالله سبحانه وتعالى يقول لولا أنه كان من المسبحين، تسبيح هذه الكلمة اللي قالها والتسبيح السابق، تعرف إلى الله في الرخاء، للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. شفتوا قدرة الله؟ النفس هذه ما تخرج إلا بأمر الله، الروح هذه اللي في جنبك ما تخرج إلا بأمر الله. لو تكون في وسط الهلكة والله ما أذن تخرج ما تخرج، وما كان لنفس أن تموت إلا إيش؟ إلا بإذن الله. فقذف البحر الحوت وسبحان الله يقول فنبذ بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه. شفتوا كيف نبي الله سبحانه وتعالى لولا ما تدارك بنعمته ومغفرته ورحمته كان هلك، كان لبث في بطنه محبوس حبس. تعرفوا الحبس كارثة، أسأل الله يعافينا يا أخوان، الله يرحمنا ولا يبتلينا.
النعمة الثالثة الإيمان. شوفوا العجيب يا أخوان، من صام رمضان إيمان واحتساب، شفت كيف يجيبها؟ إيمان واحتساب. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. الوقفة الثالثة حول الإيمان، الرابعة حول الإيمان. الإيمان هذا نعمة من الله، وإذا دخل في قلب الإنسان، دخل في قلبه، صنع من الإنسان هذا إنسان آخر. وهذا الإنسان إذا رسخ الإيمان في قلبه ودخل الإيمان في قلبه حقيقة، إذا دخل الإيمان في قلبه حقيقة أيها الكرام، تهون عليه جميع المصاعب، وتهون عليه نفسه، ويضحي بكل شيء، بالمال بالنفس، في سبيل طاعة الله، في رضا الله. شوفوا نبي الله إبراهيم عليه السلام امتحن في ماذا؟ ما امتحن في الطعام والشراب 14 ساعة ولا، قال اذبح ابنك، اذبح ولدك. وجاه الولد على كبر في السن، وتعرفون اللي يجيه ولد في آخر عمره ما هو زي اللي يجي أول ما يتزوج يجي له ولد. جاء متأخر الولد وعقيم، ودعا الله سبحانه وتعالى وأمرها الله يذبح ابنه. فماذا؟ قدم محبة الله وقدم هوى النفس على طاعة الله سبحانه وتعالى. يقولني فلما أسلم أضجع للجبين، وتحط السكين على رقبته وأراد ذبحه. يقول الله أن صدقت الرؤيا يا إبراهيم. نجح في الامتحان. الله أكبر. شوف كم في رمضان الناس يفترون. الإيمان ضعيف. الإيمان إذا ما به إيمان تقدم هوى نفسك وتقدم معصية الله على رضا الله سبحانه وتعالى وطاعته. ومن هنا أيها الكرام الإيمان آمر وناهي. إذا اكتمل الإيمان في القلب تنقاد جوارح كلها لطاعة الله. لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، لا يسرق حين يسرق وهو مؤمن. شفت كيف الإيمان إذا دخل في القلب حقيقة تغير سلوك الإنسان، تغير أهدافه، هانت عليه نفسه، هان عليه كل شيء، هان ما يلقى في طاعة الله، هان عليه التعب، هان عليه الصيام، هان عليه القيام. والله يا جماعة في ناس من أصح الناس جالسين في طرف المسجد ما يصلون، جالسين على الكراسي، والناس يصلون في الحرم وفي أماكن، والله جالسين يأكلون ويشربون والناس يصلون. وحتى يأخذون أحيانا بعض الناس والكرم عائلة جنب المسجد ويأكلون ويشربون، شوف الناس يصلون يقومون الليل ولا كأنه يعنيهم الأمر. كسل. ما فيه إيمان. الإيمان هو اللي يبعثك. ترى الإيمان إذا دخل في القلب يهون على الإنسان جميع المشاق. فتصوم، تقوم، تطيع الله، تترك الحرام، شرب الحرام، نظر الحرام، سماع الحرام. القلب ما هو مليان لا غش ولا. ومن هنا أيها الكرام شوفوا الخصلة الثالثة أو الرابعة سلامة القلوب. بعد الإيمان إذا رسخ الإيمان جاء الخير، إذا ضعف الإيمان كسلت في الطاعات، كسلت في الخير، جوارحك ما تنبعث. بعضهم يصلي ركعتين ويطلع مع الباب، يصلي العشاء ويصلي ركعتين السنة ومع الباب، ما به إيمان ضعيف. هذه الفضائل اللي نسمعها في رمضان والقيام والخير، يا باغي الخير أقبل، يا باغي الشر أقصر، ولكن لا يسمع شيء، ولكن لا يسمع. فالمؤمن القوي يزيد خيره، والمؤمن الضعيف ينزل منسوب الخير عنده. منسوب الخير إذا زاد الخير عندك في رمضان اعرف أن إيمانك قوي. إذا نقص عندك منسوب الخير عندك في رمضان، والله يا جماعة في ناس يقومون الليل كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وفي ناس رقود طول الليل وسهرانين على المصايب وعلى البلاوي. والله تجده من أنشط الناس في اللهو وفي السهو وفي الملاهي، وتجده من أكسل الناس في طاعة الله. إيش الدليل على ضعف الإيمان؟ الإيمان إذا قوي زاد الخير، الإيمان إذا ضعف قل الخير، إذا ضعف الإيمان قل الخير. كيف تعرف إيمانك؟ إذا قل الخير عندك في رمضان فاعرف أن إيمانك في الحضيض.
إذا زاد الخير عندك في رمضان معناه إيمانك قوي. الخصلة الرابعة ونقف عندها عشان ندخل في السورة. الخصلة الرابعة اللي هي أيها الكرام سلامة القلوب. أعظم نعيم في الجنة ونزعنا ما في صدورهم من غل، إخوان على سرر متقابلين متحابين متوادين. أعظم عقوبة في الدنيا التباغض، البغضاء، الحسد. وحتى يا جماعة شوفوا أحيانا تبتلى بجار، تبتلى بقريب، تبتلى بإنسان، لكن ترى بعض الشر أهون من بعض. يعني إذا بليت بناس أحيانا ما فيهم خير، ترى واحد يقول والله إن الجيران هذا إنهم مشغليننا. قال واحد والله إن إذا كان جارك هذا يآذيك إن معنا جيران إنهم يسفكون دماء بعض. يعني ترى أحيانا لو عندك بعض الشيء فبعض الشر أهون من إيش؟ من بعض. يعني أنت لا تجاري الشيطان الغل، الغش، الحسد. بعض الجيران حتى لو فيه بعض الشيء تراه أحسن من ناس كثير. تروا في ناس يا جماعة جيرانهم قتلوا بعض، هذا إذا آذاك بشيء بسيط تحمل أذاه، تحمل ما يصدر منه من شيء. فترى أنت لو تشوف غيرك هانت عليك إيش؟ مصيبتك. يعني تحمل أقاربك، تحمل زوجتك، تحمل أخوانك، خواتك اللي كذا. إذا نظرت إلى غيرك عرفت مصيبتك، هانت عليك مصيبتك. فعلى كل حال بالنسبة لسلامة القلوب يقول لك أعظم عقوبة في الدنيا البغضاء، الحقد، الحسد، تباغض، تدابر. كان السلف يوصون قبل رمضان بترك الشحناء مهوشات. والله يا جماعة في رمضان طف المكيف، شغل المكيف، المراوح طولتوا علينا الصلاة، قصرتوا علينا. تعال شوف، تعال الشيطان قال إن الشيطان أيسن يعبده فرضي بالتحريش، تحريش بينهم. هذا مكاني لا توقف، عاد في الحرم حجز الأماكن والقعود فيها. هذه أم المشاكل، فيها حجز الأماكن وتجلس مكاني وخذ مكاني. وعاد إذا قربت العشر الأواخر زادت المهاوشات والمهاترات. واللي يصبر بيجعل الله له فرج. والله يا جماعة ما أحد يصبر، ما أعطي إنسان عطاء أعظم من الصبر. إنه على قريب، إنه على جار، إنه على مكان، إنه على شيء. الصبر الله، اصبر وبيجعل الله لك فرج. ما أحد يتقي الله ويصبر إلا ويجعل الله له فرج ومخرج. ولذلك من أعظم ما يستقبل به رمضان ترك الشحناء والمهاوشات. والله يا جماعة إني ألقيتها في مساجد في رمضان في الأعوام الماضية. المكان هذا تجد والله إني دخلت بعد ما خلصت الكلمة وأخلص، قالوا يا ابن الحلال إلا هم يتهاوشون على المكان هذا. وش رأيك؟ قال إنه جلس جنبي كذا وغرس ضفرة في رجلي، ويا ابن الحلال. وبعد الكلمة ونحاول نصلح بينهم، لا والله إن ما فيه. علشان يقول إذا قد بعقل تقدر عليه، ما فيه. جيت حاكم، ما فيه. كل واحد مصر، وهم والله يا جماعة فيهم خير، لكن دخل عليهم الشيطان بهذا بالتحريش. والله لو تصلي في آخر المسجد أفضل من تصلي وراء الإمام وقلبك مشحون. سلامة القلب أهم شيء، ما شري رضوان الله بشيء أعظم من سلامة القلب. والله إن واحد من المشايخ إنه جاء قد في الحرم، هو راح بس ياخذ كذا، وجاء قد واحد مكانه حاول فيه ما هذا، شل السجادة حقته وانتقل في مكان بعيد. لا أخطيت ولا هذا مكاني ولا ما مكاني ولا شيء. يحاول الإنسان في ضبط نفسه في رمضان بقدر ما يستطيع. ترى صعب الكلام هذا، تجيك لما وقعت عندك ما أدري تصبر ولا لا. الله يصبرنا ويعيننا على أنفسنا. هذا من أهم ما يكون. آخر شيء القرآن،
سبح اسم ربك الأعلى. السورة المباركة العظيمة الجليلة هذه افتتحت بأمر الرسول صلى الله عليه وسلم، أمر الله رسوله أن يعظمه. سبح اسم ربك الأعلى. شوفوا الركوع، اللي يصلي الحالة، اللي يصلي وحده في البيت في المسجد يتسنن يجي مبكر، في الركوع 10 تسبيحات أقل تقدير. تبغى تخشع سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده، ما معك فايدة. سبحان ربي العظيم مطاردة، ما معك صلاة. سبح 10 تسبيحات إذا أنت وحدك، خصوصا إذا جيت مبكر باقي على الإقامة ثلث ساعة، وإيش عجل بك يا ابن الحلال؟ سبح 10 ولا 15، وإيش وراك؟ إيش وراك يا عبد الله؟ بدل ما أنت قاعد والله أن تجد فيها من اللذة والراحة والطمأنينة الشيء الكثير. 10 تسبيحات هذا أقل تقدير، وإذا وصلتها إلى 20 وصلتها ل30 40 70 مرة وأنت راكع سبحان ربي العظيم. والله إني أعرفه واحد شايب قد مات اسمه حمدان الله يرحمه، والله إني صليت وراء بناس علماء مشايخ أهل علم أهل فضل، إن صلاة الشايب هذا أحسن من صلاتهم ونحن من جملتهم. الرجل هذا يقول يخرج التسبيح ما هو زي اللي حمل تادين سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم، والله بهذه الصورة سبحان ربي العظيم. وبعد ما خلصنا الصلاة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك، ما هو لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد، لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد. شفتوا كيف؟ هي كذا هي كذا. إذا خرجت يشوفوا الصلاة قراءة قرآن تسبيح، إذا شوي شوي خرجت من قلبك شوي شوي ترى بتخشع. الفاتحة لا يكون همك الحمد لله، يقال إنه يقرأها في نفس واحد، هذا ما في فضيلة. ترى تقرأها في نفس واحد، الرسول كان قراءته مقطعة حتى إنه يسكت بين الآية والآية قليل. الحمد لله رب يمدها، تقول يمدها مد، ما الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، مسابقة هذه. تقراها شوي شوي، تقراها شوي شوي تدخل في قلبك، إذا دخلت قلبك زان كل شيء، زان كل شيء. سبحان ربي العظيم سبحان ذي الجبروت. الركوع الغرض منه تعظيم الرب، تعظمه، كل ما تعظمه أفضل مصلي أكثر من ذكر. واحد سبح 10 واحد 20 واحد وحده، هم سواء؟ لا، اللي سبح 10 اللي سبح 20 اللي 30 ما هو زي اللي يقول سبحان ربي العظيم مطاردة سمع الله لمن حمده. فيه من أنواع التحميد بعد ما ترفع من الركوع لربي الحمد لربي الحمد، جيبها 20 لربي الحمد لربي والله يا جماعة ترى إحنا في نعم. والله شفت المال هذا، قال مالك وولدك وصحتك ليس بحولك ولا بقوتك، تحسب أنه بحولك ولا قوتك المال اللي عندك ولا الأولاد ولا المال ولا البركة ولا الخير، ليس بحولك ولا قوتك، الله اللي أعطاك، الله اللي أعطاك، لا تحسب أنه بحولك ولا بقوتك، لا مال ولا ولد ولا كل نعمة. يقول يا رب يا رب كيف أحصي ثناء عليك وما بي من نعمة فمنك وحدك. لربي الحمد لربي الحمد لربي الحمد لربي الحمد لربي الحمد، جيبها 20 وتشوف تغير وضعك. ملء السماوات ملء الأرض ملء ما بينهما ملء ما شئت من شيء بعد، لا مانع لما أعطيت لا مانع لما أعطيت. ما إذا منع الله ما يعطي حد، وإذا أعطاك ما حد يمنعك. بعد السجود سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى، جيبها 10. وأعظم دعاء تدعو به في السجود طلب العفو. يقول إذا أنت مستعجل وعندك ما وتبغى تدعي دعاء جامع عليك بطلب العفو. اللهم إنك عفو، بعد ما تسبح 10 مرات اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. إذا عفى الله عنك رفع عنك العقوبة وجاءتك حوائجك بدون سؤال. إذا عفى عنك
قالت يا رسول الله إذا رأيت ليلة القدر إيش أقول؟ قال قل اللهم إنك عفو فإن الله إذا عفى عنك أعطاك حوائجك بدون ما تسأله، هو يعرف في صدرك وش عندك. فأنت إذا ما تسجد سبح 10 ثم اطلب العفو، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني، اللهم عافني واعف عني، اللهم عافني واعف عني، الله اطلب العفو كثير ثم اطلب حوائجك. شفتوا سليمان رب اغفر لي وهب لي، شفت كيف طلب المغفرة قبل طلب ايش؟ رب اغفر لي وهب لي ملك، فطلب المغفرة قبل طلب الحاجة. إذا غفر الله لك أعطاك حاجتك. ولهذا اللي يدعو يبغى يدعي يستغفر كثير ويطلب العفو والعافية. شوفوا آخر دعاء في سورة البقرة واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، كررها 100 مرة، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا. كررها كثير وتشوف سبح اسم ربك الأعلى عظما. هذا هو تعظيم الله العلي، علو الذات والقهر والعظمة والقدر سبحانه وتعالى. سبح اسم ربك، أمر الله رسوله أن يعظمه. بعدين الذي خلق فسوى. هذه الآيات الأربع اللي بعد التسبيح هي بمختصرها تعلمك عظمة الله ونعمة الله، العظمة والنعمة والقدرة، قدرة الله ونعمة عليك. خلق المخلوقات وسواها كلها، خلق فسوى وقدر. هذه قدر قد ألقيناها كثير، وسبحان الله أيها الأحبة الكرام المفسرين تتوه فيها، والله تقرأ تتوه، كل مفسر يجيبها بمعنى ثاني، لكن ملخصها جابها ابن تيمية الله يرحمه، قال قدر أعطى كل مخلوق القدرة لما خلق له. شفت كيف فسرها؟ قدر فهدى، الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. أعطى كل مخلوق قدرة لما خلق له. طيب أضرب لكم مثال، النحلة هي تصنع ليش؟ العسل. أنت يا الإنسان تبغى تصنع زي النحلة ما تقدر، مهما أوتيت من المصانع كذا زي النحل ما فيه. ما يقولون عسل ايش؟ أصلي. عسل النحل هي اللي تجرس من الزهور وتصنع، مهما بلغوا في الحذق في الصناعة لا يستطيعون يصلون إلى هذا المخلوق الضعيف النحلة. شفت أعطى كل مخلوق قدرة لما خلق له. طيب والإنسان أعطاه العقل، أعطاه السمع والبصر، الآلات الثلاثة هذه. شوف كيف الأرض، شوارع، عماير، مطارات، مصانع، مزارع، من اللي دارها؟ إني جاعل في الأرض إيش؟ خليفة. خليفة يحكم بأمر الله في الأرض، هذا واحد، وخليفة يخلف بعضهم بعض. حنا موجودين في الأرض لنقوم بأمر الله فيها اللي هو عبادة الله وعمارتها. شوفوا كيف الأرض مخلوق، كيف الأرض تجيك مكان ما حد تقول والله اني مريت عليه انه كان خرابه، وقد هو ما شاء الله. شوف الحي هذا والله نحن كنا نلعب فيه، قد هو كلها قد هو حي كامل، قد فيه البقايل والمطاعم والبشر تنهش كذا. شفت كيف الله أعطى كل مخلوق قدرة لما خلق له. شفتوا كيف هذا الذي خلق فسوى وقدر فهدى وأخرج المرعى فجعله. هذا مثل ضربه الله للدنيا، المرعى هذا احنا بنتجاوزها علشان المرعى هذا واضح. المرعى والنبات الأحوى أحوى يابس وأسود، كان أخضر نزل عليه الماء اخضرت وأنبتت من صنوف الزروع اللي تأكلها البشر والبهائم، أخرجها بالماء، وبعدين بعد شهرين ثلاثة قد يابسة وقد سودت. شفت كيف سبحان الخالق لا إله إلا هو. ثم ذكر أعظم نعمة في الحياة، سنقرئك فلا تنسى، هذا القرآن.
الرسول كان حريص عليه الصلاة والسلام على أنه يقرأ مع الملك. كان الملك يقرأ عليه وهو يقرأ معه. قال لا أنت استمع وبحفظ. تجد إيش؟ سنقرئك فلا تنساه. تجد بنثبت الحفظ في صدرك، ما بتنسى شيء. سنقرئك، حفظك فلا تنساه. سنقرئك يعني سنحفظك، باختصار سنحفظك فلا تنسى، إلا الشيء اللي الله قدره إنك تنساه من الشيء اللي من العادة الطبيعية في الإنسان. ممكن كما قرر الرسول في سورة المؤمنون نسي آية، قال الصحابة ليش ما ذكرتني إياها؟ ممكن إنسان ينساها، يتعدى آية ويترك آية ممكن، أو إنها تنسخ، اللي الله قدر ذلك. أما الكلام اللي تسمع من رب العالمين بنحفظه في صدرك فلا تنساه. والقرآن أعظم نعمة لعلمكم. الإنسان بطبعه ظلوم وجهول، والله أخرجكم من بطون أمهاتكم. يقول الله لرسوله ووجدك ضالا فهدى، ما عندك علم فعلمك. القرآن هذا يا جماعة فيه جميع العلوم كلها، اللي عرفناه واللي ما عرفناه في السابق واللاحق. هذا القرآن ما تنقضي عجائبه، تقرأه ليل نهار وتحسب أنك قد وصلت إلى المنتهى، ويفوتك أشياء كثيرة تقول خلاص انتهت، أحكمنا الآية وتجي فيها علم ما قد وصلت له أنت. ما تنقضي عجائبه ولا يخلق. شوف الآن لما تقرأ قصيدة يومين ولا ثلاثة، اليوم الرابع والعاشر ما عاد تبغى تسمعها، من يوم طف فيها ما عاد تبغاها، خلاص تمل. إلا القرآن ما تمل منه، تقرأه ليل نهار لا يخلق، يعني ما يبلى من كثرة الرد، ما يبلى، تقرأه ما تمل منه. كلام الله، كلام العليم، ولهذا هو أعظم نعمة. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. الله سبحانه وتعالى أحاط علمه بكل شيء، اللي جهرت به من قول ولا فعل، جهرت به ولا ما جهرت به، الله مطلع عليه. وبعدها سنيسرك لليسرى. الله طمأن رسوله وتكفل له إنه بيسر له تبليغ الرسالة، بتبلغه بكل سهولة. ولهذا سبحان الله والكرام بلغ الرسول، شوفوا الآن الأحاديث 100,000 300,000 بالأسانيد، تتعجب. هذه كتاب الأذكار كذا، أذكار الصباح والمساء، دخول المنزل، دخول البيت، كيف قالها الرسول في الوقت هذا اللي يجيز؟ لا إله إلا الله. هذا من إيش؟ من تيسيره لليسرى. ونيسرك، الله يقول له إنه علمها القرآن وبيسر له تبليغ الرسالة. بعدين قال له ذكر بالقرآن إن نفعت الذكرى، في حذف في الكلام، إن نفعت ولا لم تنفع، ذكر أنت، ما عليك أنت بقى في الصورة اللي بعدها لست عليهم بمسيطر، أنت بلغ والله حسابهم على من؟ على الله. وقسمنا إلى قسمين، إن اللي فيهم خير ويخشون الله ويخافونه ويخافون عقابه وعذابه سيتذكرون يتعظون، واللي ما في قلوبهم خوف. والله يا جماعة شفتوا سورة التوبة آخرها وإذا ما أنزلت سورة، قسمنا إلى قسمين أمام القرآن. ناس اللي سمعوا القرآن إذا هم يستبشرون، زادتهم إيمانا وهم يستبشرون. القرآن نفسه سمعوه زادتهم إيمان وهم يستبشرون. والذي في قلوبهم مرض هو نفسه القرآن زادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم فاسقون أو كافرون. الله سبحانه وتعالى هذا الفسقة ما فيهم خير. ثم فيه نقطة ثانية بعدها، وإذا ما أنزلت سورة المنافقين نظر بعضهم إلى بعض، تعرفون في المجلس يطالعون في بعض، إذا سمع واحد يذكر يطالعون في بعض، ثم انصرفوا. صرف الله إيش؟ ما بعقول، ما في عقول. صرف الله، ذكر الله لهم مشهدين. أول شيء أن يطالعون في بعض، يعني إيش؟ شيل عمرك. والثاني الانصراف.
طالعون كذا. وكانوا سبحان الله يا إخوان يخرجون من حول النبي، يروحون في آخر المسجد أو يخرجون هم يسمعون القرآن إذا ما أنزل سورة. خلاصة الكلام يا الكرام إن اللي يخاف الله سيذكر، واللي ما يخاف الله سيتجنبها الأشقى الذي كذب بالقرآن وبالدين وبالرسول وتولى عن طاعة الله سبحانه وتعالى، سيجنبها الأشقى. بالنسبة للي يدخل النار على درجتين: الدرجة الأولى النار الكبرى، النار اللي في الدنيا النار الصغرى، النار الكبرى هي نار الآخرة. أما أهلها اللي هم الكفار لا يموتون فيها ولا يحيون. في قول الله: لا يخفف عنهم من عذابها، لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. لا يموتون ولا يحيون، بين الحياة والموت. هذا من أهل النار. وأما عصاة الموحدين يموتون فيها إماتة ويخرجون بالشفاعة وينبتون في أنهار الجنة مثل ما تنبت الحبة في حمأ السيل. الله كنا نشرب خمر وكنا قالت والله يا ابن الحلال جهنم بتجلس فاضية، إذا أنت زادت بك نفسك والله نار جهنم أعدها الله لكل من تمرد. فالمهم الواحد يخفف على نفسه. آخر شيء قال: قد أفلح، أثنى الله. الآن سمعنا القرآن، سمعنا الموعظة، سمعنا الخير، وفينا ناس اتعظوا وفي ناس ما اتعظوا. أثنى الله: قد أفلح من تزكى، زكى نفسه بالعمل. لأن تدرون قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، هي الصلوات الخمس ما هي الزكاة. بعضهم فسرها أنها الزكاة، ليست الزكاة، هنا الصلوات الخمس. قد أفلح من تزكى، يعني من صلى الصلوات الخمس وذكر الله، لأن الصلاة تشتمل جميع العبادات كلها في الصلاة. لا تأكل، لا تشرب، تذكر الله، تحمد الله، تقرأ القرآن، كل أعضائك تشارك في الصلاة كلها، يدك ورجولك، حتى إن ثيابك هذه يقول لك: أمرت ألا كف ثوب إذا سجدت على الأرض لا تكفها فإنها تشهد لك. هذه الملابس حتى هي تسجد معك. سبحان الخالق، الصلاة هذه نعمة عظيمة. قد أفلح. ابن تيمية جاء فيها نكتة مهمة جدا في زكاة قد أفلح من تزكى. قال: اللي يروح يصلي أفضل شيء إنه يتصدق. قال: قدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلكم خير لكم وأطهر. إيه معك ريال، معك ريالين، مسكين في الطريق، عامل أي شيء، تصدق في رمضان، تصدق قبل صلاتك. إن تبغى تدعي، تبغى خير، تبغى قبول، تصدق. قد أفلح من تزكى. فهو التزكي هنا زكاة النفس بالتوحيد، بالطاعة، بالخير، ترك المعاصي كذا. آخر شيء ذكرها بنقطتين مهمتين في آخر شيء: بل تؤثرون. هذه ترجع على لما اتعظوا. ليش ما اتعظوا بالقرآن؟ يؤثرون الحياة الدنيا. والكلام هذا الخير هذا اللي سمعتموه، الموعظة هذه تروها في جميع الأمم. إن هذه الموعظة، هذه الذكرى لفي الصحف إيش؟ في جميع الملل. الكلام هذا في جميع الملل، إن في ناس يتعظون وفي ناس ما بيتعظون، وفي ناس بسبب حب الدنيا، وفي ناس أثنى الله عليهم إنهم طاعوا الله سبحانه وتعالى وزكوا أنفسهم بالخير وبالطاعة الله وتوحيد الله. وهذا المنهج ثابت في جميع الملل السابقة كلها، في صحف إبراهيم، صحف موسى. أسأل الله يرحمنا وإياكم. اللهم اجعلنا من أهل القرآن، اللهم اجعلنا ممن يحفظ له حرمته، اللهم اجعلنا ممن يحفظ للقرآن حرمته فيعظمه. اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل، اللهم ادفع عنا به النقم، اللهم إنا نسألك أن تعطينا به النعم، اللهم إنا نسألك أن تشفينا به من كل داء. اللهم نور قلوبنا بالإيمان واشرح صدورنا بالإسلام،
اللهم إنا نسألك أن تجعلنا من أهل القرآن ممن يتلوه آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم نور قلوبنا بالإيمان. اللهم اجعل القرآن لقلوبنا ضياء ولأبصارنا جلاء. اجعله لقلوبنا ضياء ولأبصارنا جلاء ولذنوبنا ممحص وعن النار مخلص وإلى أعلى درجات الفردوس قائدا وسائقا. اللهم إنا نسألك أن تهدينا به. اللهم إنا نسألك أن تهدينا بالقرآن. اللهم ارزقنا تلاوته. اللهم اجعل حجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعل حجة لنا لا حجة علينا. انفعنا ارفعنا بالقرآن. اشفي به أبداننا من الأسقام والأمراض والأوجاع. اللهم إنا نسألك أن تشفي به أرواحنا من الهموم والغموم والأحزان. احفظ هذه البلاد، احفظ هذه البلاد وبلاد المسلمين من كل جانب، واعصمنا من جميع خلقك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا في ضمانك، وأهل هذه البلاد والمسلمين في ضمانك وأمانك وسترك وإحسانك. اجعل هذا الشهر المبارك داخل خير علينا وعليكم وعلى أهل هذه البلاد والمسلمين في كل مكان. اللهم اجعله داخل خير علينا وعليهم، وبلغنا إياه بعفوك ومعافاتك، واجعلنا من صوامه وقوامه. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.